اسمع اخويا، اليوم جوج ديال السيارات من نوع فيات اونو، وحده essence وحده مازوت، وعندنا فيات باليو موديل 2002 حتى هي essence. سيارات ثلاثة اقتصاديين ديال الدرويش. هاد ثلاثة ديال السيارات غنخليك ارقام الهواتف ديالهم تحت بالترتيب، غنخليكم الرقم الواتساب ديال القناة ديالي بالنسبة للناس اللي بغات دير اعلان على القناة اولا كتقلب على شي سيارة اولا اي حاجة، فتبع اخويا هاد الصفحة، فهي كتجيب لك مجموعة من السيارات، مجموعة ديال المعلومات. الناس اللي عندهم شي سيارة وتعكسات لهم في البيع، بدا السوق ما تباعتش، حتى في مواقع ما تباعتش، فالصفحه ديالنا تقدر اخويا تكون هي الحل باش تبيع السيارة ديالك، لان فيها اكثر من 250 الف متابع. الناس كيسولوا على سيارات معروضة للبيع. فقط ارسل السيارة ديالك عن طريق الواتساب وقول لنا اخويا بغيت نعلن السيارة ديالي، وان شاء الله غادي نتواصلوا معاكم ويكون اخويا غير الخير. بالنسبة اخويا للسيارة الاولى فيات اونو essence موديل 1990، 6 ديال الخيل، كتخلص في الضريبة 350 درهم، فيها centralisé، بنوات جداد، batterie جديد، تيقول كلشي مركبو ليها جديد. السيارة تيقول راه باقا نقية، موديل 1990، وهاد السيارة راه ال pièces ديالها موجود ومتوفر ورخيص عندنا في البلاد. بالنسبة للخوت الثمن ديال هاد السيارة، مولاها راه تيقول مركب ليها كلشي جديد، خاسر عليها فلوس، يعني الثمن هو 2.5 مليون، 25 ألف درهم. ثاني سيارة عندنا فيات باليو موديل 2002، وجات بواحد الثمن يعني تقدر تاخدها باقل من 3 ديال المليون، يعني 2.1 مليون، وواحد الثمن مناسب اللي غادي نقول لكم في الاخر ديال الفيديو. بالنسبة للخوت لهاد السيارة تيقول لك سيده ما كايناش، بنوات مزيانين، فخاصه pneu secours، جانطا كاينه، pneu secours خاصه، والشاكمه ديالها فيها شي تقيبات من التحت، يعني soudure، داكشي بسيط، داكشي عادي. بالنسبة للخوت المشكل في السيارات القدام، ركز ليا الى النويمرات ديالها، كذلك ركز ليا على ال bourrage، ما يكونش شاد فيها ال bourrage، والوريقات يكونوا مزيانين، وهذا ما كان. اما شي تقيبات في الشاكمه ولا شي لعيبة بحال هكا وشي نقيطات كاع ديال ال bourrage في الباب ولا شي حاجة، داكشي عادي، داكشي كيتصلح. بالنسبة للخوت للسيارة مولا قطعه 3 ديال المليون، 30 الف درهم، تيقول غادي نحيد منه شويه، يعني نتوما واش طارتكم مع السياره. فيها موديل زوين، موديل 2002، تيقول نويمرات فيها ملاح. اهم حاجة في فيات باليو هما النويمرات الخوت يكونوا ملاح، ويكون ال bourrage ما فيهاش والكسيده ما كايناش. اما المدينة كتواجد بمدينة بوسكوره، والرقم الهاتف لتحت في صندوق الوصف اسفل الفيديو. بالنسبة للخوت الاخر سيارة هي اللي كتشوفوا دابا، فيات اونو موديل 1997، سيارة مازوت، وكيقول مولا راه ما دايزاش طاكسي. ولكن الخوت راه ضروري ما تاكدوا من هادشي، المعلومات اللي كنتوصلوا بها عن طريق الواتساب خاصكم نتوما تاكدوا منها. بالنسبة للناس كاينين شي وحدين كيتواصلوا معايا تيقول لي خويا هذيك الطوموبيل اللي دوزتي واش مزيانه ولا لا. خويا انا راه فقط كندير لها اعلان، يعني المهمة ديالك انت هي انك تمشي تشوفها واش مزيانه بصح ولا لا، تواصل مع مولا عن طريق التليفون والله يسخر. بالنسبة للسيارة ناقصه ضريبة وحده وتيقول نتفاهموا عليها. الثمن ديال هاد السيارة 1.140 مليون ريال، قابله للنقاش. رقم الهاتف في صندوق الوصف اسفل الفيديو. الا تبعتي معنا الفيديو حتى لدابا ما تبخلش عنا بواحد like كتشجيع، partage ودير متابعه.